الدكتور رشيد أحمد حفظه الله تعالى حقيقة وشجعنا وكذلك أبرز لنا هذه الملاحظات القيمة حول هذه الرسالة، فعلى الباحث أن يصحح رسالته في ضوء هذه الملاحظات العلمية، فجزاه الله عنا خير الجزاء. آمين. فالآن ننتقل إلى أستاذي الكريم ومشرفي الرسالة في الماجستير، وكذلك كان مناقشا داخليا في رسالة الدكتوراه، فأنا درست منه في الماجستير أيضا وفي الدكتوراه واستفدت منه كثيرا. فأستاذي الكبير والشيخ الفاضل الدكتور عبد الرشيد عميد سابق في كلية أصول الدين، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قبل كل شيء أنا أشكر جميع السادة الأساتذة الذين حضروا في هذه الجلسة والمناقشة العلمية وأثنوا علي بما لا أستحق، فهذا إن دل على شيء فإنما يدل على كريم أخلاقهم وتواضعهم واحترامهم وتقديرهم لأساتذتهم، فجزاهم الله خيرا. أنا والله لا أستحق هذا، وإنما أنا يعني من أدنى طلاب العلم في هذا المجال. والميزة الثانية لهذه هيئة المناقشة كلهم من خريجي القسم، كلهم بدءا من الأستاذ الدكتور رشيد أحمد حفظه الله الذي درس في التسعينات. الآن الله سبحانه وتعالى تفضل عليه إنه أستاذ في درجة أستاذ ومدير عام لمركز شيخ زيد الإسلامي. ثم الأستاذ الفاضل ليس مخفي عليكم يمتعنا ويسعدنا بحضوره في المناقشات، دكتور ثناء الله حسين من خريج القسم، أستاذ مشارك رئيس القسم في جامعة إقبال. بجنبه وبجنبي أنا دكتور آصف محمود، تعرفونه، خريج القسم، والحمد لله أنا أيضا من خريج القسم، إلا أنني تخرجت في ثمانينات. فهذه ميزة من هذه الناحية، والطالب طبعا. فالهيئة كلها هيئة المناقشة، وأيضا بجنبي الأستاذ الفاضل الدكتور أحمد. يعني أمثال هؤلاء هم الذين نجد بسببهم هذا الجو العربي في هذه الجامعة بصفة عامة وفي هذا الكلية بصفة خاصة. فإن هؤلاء الأساتذة الأفزاز منذ بداية الجامعة إلى يومنا هذا، ونسأل الله أن يستمر وجودهم، علمهم، خبرتهم، وهدوءهم، تواضعهم لأهل العلم والعلم شيء يعني ما شاء الله. فنشكر السادة الأساتذة ونشكر الأستاذ الدكتور أحمد الذي شارك في هذه المناقشة. ولا أنسى الأخ عبد الرحمن الذي رافق، وأحيانا أراه بل عامة أراه يرافق الأستاذ الفاضل دكتور رشيد أحمد. وأيضا خريج من جامعة أخذ بوست داك، كان معنا من هنا، كان معنا. ما شاء الله ما شاء الله. إذا يعني هنا نحن أمام الخريجين ومع الخريجين القسم يعطي أكله ما شاء الله. بعد ذلك محمد نعيم، الأساتذة خففوا عني كثيرا، إلا أن عندي بعض الملاحظات
والحمد لله كما تفضل الأساتذة هذا عمل علمي، جهد بشري، ودائما يبقى فيه مجال لمزيد من التحسن والتطور. فالملاحظات من هذه الناحية، وليس من ناحية تنقيص شأن الباحث أو عمله، وإنما كجهد بشري نجده في الدنيا يجد فيه هذا المجال، فمن هذا المنطلق هذه الملاحظات تأتي. فلذلك ما تفضل به الأساتذة يعني تأخذه بعين الاعتبار حتى يتحسن هذا الجهد. لماذا؟ هذه ثمرة حياتك، وسوف تكون مرجع للآخرين الباحثين الذين يأتون عندما يراجعون، فأن يجدوا في شكل أحسن وأتم، هذا أحسن من أن يكون فيه بعض الأشياء التي يؤخذ عليها. أولا أخ محمد نعيم والإخوة الآخرون الذين هم بصدد كتابة الرسالة أو يكتبون، التعريف بالموضوع هذه نقطة أولى في رسالتك التي تبين للباحث وللقارئ فيما بعد ما هو موضوعك. ومن هنا لا يمشي فيه كلام إنشائي أو صحفي، وإنما لا بد وأن يكون دقيقا جدا في هذا التعريف، وأن يكون هذا التعريف شاملا كما يقول المناطق. الحد لا بد وأن يكون جامعا مانعا، وتعرف ما معنى جامعا وما معنى مانعا. فالتعريف بالموضوع لا بد وأن يكون هكذا. فمثلا أنت كتبت كلام عام: القرآن المصدر الأول لشريعتنا، القرآن كتاب الهداية، كلنا نؤمن، هذا جزء من إيماننا، لكن نحن نريد أن يكون هذا التعريف بموضوع يدلنا على أن الرسالة في جانب المقاصد عند الشيخين. هذا أنا لم أجد هنا، ومن هنا لابد وأن تكتب وتركز على هذه النقطة ولو في بضعة أسطر. ليس من المهم أن تملأ الصفحة كلها 4 5 6 أسطر، لكن تبين إن مجال التفسير فيه تنوع، فيه اتجاهات، ومن هذه الاتجاهات التفسير المقاصدي، وهذا هو الذي أنا بصدده، وإن شاء الله سأدرس هذا الموضوع عند الإمامين أو الشيخين التهانوي والتحرير. هذا هو المطلوب، ليس هذا الكلام إن القرآن كتاب هداية أو المصدر الأول. هذه الأمور كلها معروفة ولها مجال آخر. فأنت قصدي هذا يعني بحاجة إلى المراجعة. ثم أنت كتبت هنا يا أخي صفحة 2: ولما كان كثر حديث القرآن عن المال فسميت بحثا. أنا عندما سمعت أنك ما شاء الله تتحدث بهذه الطلاقة فأنا استغربت هذا الخطأ. لماذا؟ لأنك تعرف التفريع، فتفريعية، تعرف هذا. لما كان كثر حديث القرآن عن المال ما معنى هذا الكلام؟ يعني كثرة حديث القرآن عن المال هذا سبب تسمية الرسالة هنا؟ لا، هذا أمر آخر. يعني أنت ممكن تقول القرآن الكريم يتحدث عن مجالات وجوانب متنوعة مختلفة، ومنها بيان الحكم والأسرار والمقاصد في آيات الأحكام، وخاصة في الأموال. هذا هو لكن أن يكون حديث القرآن سببا لتسمية رسالتك هذا شيء عجيب. فأنت نعيم. بعد ذلك أنت كتبت هنا في خطوات البحث ما أعجبني والله، نقطة ثالثة. اقرأ أنت خطوات البحث. عندي صفحة 5. نقطة ثالثة. ثالثة برضه
لا يكتفي الباحث على هذين التفسيرين فقط، بل يشير أحيانا إلى التفسير المقاصدي من كتب التفاسير المختلفة نحو أيسر التفاسير الجزائري ومحاسن التأويل الكاسمي والتفسير المنير للزهيري وما إلى ذلك من الكتب المعروفة في التفسير المقاصدي. لماذا خصصت بالذكر هذه السلاسل مع أن أيسر التفاسير الجزائري هذا تفسير يا مشايخ لعامة الناس حتى يقرأوا كتاب الله ويفهموا، الذين لا يجدون فرصة للتخصص. أيسر التفاسير انظر يذكر آيات ثم بعد ذلك الكلمات الصعبة في الآية يشرحها شرحا ثم المعنى العام وفي الأخير ما يستفاد. هذا عمل لعامة الناس. أما أنت كباحث في الدكتوراه وفي مرحلة الدكتوراه وبالذات في مثل هذه المسألة الاجتهادية استخراج المقاصد ترجع إلى أيسر التفاسير شيء عجيب. فأنت أحسن أن تشطب هؤلاء الثلاثة، اترك المجال عام، ترجع من إلى غير هؤلاء أيضا. فأنت فهذا أنسب من أن تخص بذكر هؤلاء الثلاثة. ثم أنت كتبت شيئا، نقطة رابعة، اقرأ يعنون الباحث المقاصد بالخط الجلي الذي ذكره ابن عاشور والتعنوي ولم يعنون، وهذا مما تفرد به الباحث من الآخرين. يا أخي هذا ادعاء، والله لو كان الرازي حيا والغزالي حيا والله هذا الرجل. نحن لا نشتري أن ندعي مثل هذا الادعاء وأنت تدعي تفرد بالباحث. ثم مثل هذا الادعاء لا يتأتى إلا بعد مراجعة الآخرين ككل، ثم تقول نعم هؤلاء لم يفعلوا وأنا أفعل فأنا متفرد. لكن ذكر العنوان وادعاء التفرد بعد ذلك يا نعيم تواضع. الشيء الذي أشار إليه الدكتور ثناء الله خلال كلامه، تعال إلى خطة البحث صفحة 7. هذا كان خلل في الترتيب. هو بكل سهولة أن تستطيع أن تفعل. أنت كتبت نقطة ثالثة، نقطة رابعة ما هي؟ اقرأ. مقومات التفسير المقاصدي ومعنى المال لغة واصطلاحا عند الفقهاء. عند الفقهاء. النقطة الخامسة أنواع المال المجرد. الترتيب يكون هكذا: المقومات لوحدها، وهذا شيء رئيسي وإن شاء الله سآتي إليها وقد أشار الدكتور ثناء الله أيضا. المقومات يعني هذا شيء جوهري في رسالة، صحيح؟ إذن مقومات لوحدها في نقطة مستقلة. أما ما يتعلق بمعنى المال لغة واصطلاحا والاختلاف عند الفقهاء وأنواع المال، هذا ينبغي أن يكون في نقطة واحدة. يعني مثلا يكون النقطة الخامسة معنى المال لغة واصطلاحا، اختلاف الفقهاء فيه وأنواعه ومجالاته، يكون في فهمت الترتيب. لكن مع المقومات تذكر معنى المال لغة، هذا شيء يعني ترتيب لا يقبله العقل ولا النقل كذلك. فهمت الترتيب؟ يعني تجعله المال معنى المال، مفهوم المال لغة واصطلاحا، أنواعه مجالاته في مكان، ومقومات لوحدها لا تخلط بينهم.